السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير. عندي معكم 3 حتى 4 دقائق، المهم تقدر تكون على 2 دقائق، بغيتكم تسمعوني فيها مزيان، بغيتكم تكونسونطراو معايا، بغيتكم تسمعوني فيها مزيان. الله يرحم بها الوالدين، الله يعطيكم الستر، هذه انا غادي نطلبكم فيها. الله يرحم بها الوالدين، الله يعطيكم السر، الله يخلي لكم ما عز عندكم في هذه الدنيا. ما تبقاوش تكتبوا لي شي كومونتيرات اللي فريمون كيقهروني، شي كومونتيرات كتجيو كتكتبوهم نتوما ما عارفين والو فيهم، كتبقاو غير كتفلسفوا وكتكتبوا حتى كنبقى نقراهم وكتقهر. هذه مده ماشي غير اليوم، مده وانا كنمسحهم باش ما كنمشي عليهم. كاين اللي كنبلوكي، كاين اللي كيعيق كنبلوكيه في مره. كتبقاو تكتبوا شي حوايج اللي نتوما ما عارفين عليا حتى حاجه، نتوما ما عارفينش القهره اللي انا فيها، نتوما ما عارفينش الضغط اللي انا كنعيشو، نتوما ما عارفينش المشاكل اللي عندي، لا مشاكلي انا الشخصيه ديالي انا كسلمى، لا مشاكلي اللي عندي في زواجي. حتى شي واحد ما عارف شنو كاين. ملي كنقول زواجي ماشي علاقتي بيني وبين اسامه، قطع باش ما نمسح دموعي ونكمل الهضره بلا دموع. انا وعدتكم شحال هادي ما بقيتش باغا نبارطاجي الطاقه السلبيه، انا ما بقيتش باغا بيني وبين نفسي نعيش في الطاقه السلبيه. كنحاول ملي كنوض في الصباح وانا كنحاول النهار كامل ديالي ندوزو مزيان، كنحاول النهار كامل ديالي ندوزو بواحد الطاقه ايجابيه، ندوزو بشي حوايج مزيونين. الله يجعلني ما نبقى غير في الدار وكنبقى بيني وبين نفسي كندوز شي حوايج باش ما نفكرش في المشاكل اللي عندي. نتوما ما عارفينش انايا شكون موحشه، ما عارفينيش العذاب النفسي اللي كنعيشو بيني وبين نفسي. كتجيو نتوما كتزيدو تكيو عليا ديك لي كومونتير. فالله يرحم بها الوالدين، قل خيرا او اصمت، عسى ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الله يرحم بها الوالدين، ميكو عليا بديك الكومونتيرات. انا نعاود نقول، نتوما ما عارفينش مشاكلي، نتوما ما عارفينش الضغط اللي كنعيش، نتوما ما عارفينش القهره اللي انا فيها، وديك الشيء كامل انا كنحاول ننساه، نتوما كتجيو تفكروني فيه. نتوما ما عارفينش شكون توحشت، نتوما ما عارفينش شكون انا باغا نشوف، نتوما ما عارفين حتى حاجه. وهادشي انا ما كنبغيش نبارطاجي معاكم، نتوما كنزيدو تضغطوا عليا بديك لي كومونتير. فالله يرحم بها الوالدين، الله يرحم بها الوالدين. ملي كنشوف راسي الاخر كنقطع باش يعني نهضر نعاود نقول لكم نتوما راه ما عارفين حتى شي حاجه على داكشي اللي انا كندوز منه. نهار اللي زوجت، نهار اللي ضربت لاكت، كلشي اي وحده كتضرب لاكت كتكون كطير بالفرحه. انا نهار اللي ضربت لاكت فاش رجعت للدار شديت عليا بيت وبقيت كنبكي، حيتاش ما نعرفش كيفاش غادي نوصلها لكم وما باغاش نهضر في هاد المواضيع هادو. المهم حيتاش مقهوره من بزاف ديال الحاجات. حاليا انا كنوجد واحد ليفينمون ديالي، انا ليفينمون اللي ان شاء الله يكون كبير، اللي ديما كنقول لكم شهر 9 حيت فرحانه ديك شهر 9 انه غير يوصل. كنوجد له كنلاخر له في كل توجيده، كنوجد له كنقول شوف انا يعني من واحد الناحيه كندير داكشي لراسي، من واحد الناحيه كتبقى فيا قهره ديال انني انا كندير داكشي لراسي، حيت داكشي اللي كنديرو خاصو يكونوا معايا بزاف ديال الحوايج، يعني بزاف ديال الناس، بزاف ديال الحوايج اللي هما يعني هما اللي خصهم يوجدوا لي، هما اللي خصهم يفرحوا بيا، هما اللي خصهم يكبروا بيا، هما ما كاينينش. نتوما ما عارفين حتى حاجه. انايا واحد العام بيني وبين نفسي انني من هنا لشهر 9 تعوض بزاف ديال الامور، يوقع تصالح بين بزاف ديال الناس. نتوما كتزيدو تضغطوا عليا بديك الكومونتيرات، انا عيطت من ديك الكومونتيرات. الله يرحم بها الوالدين، الله يعطيكم السر ويخلي لكم ما عز عندكم. متبقاوش تكتبوا لي ديك الكومونتيرات حيت فريمون كتقهروني. شحال من ليله كنبت نبكي بالسبه ديالكم، المهم ماشي كلشي ولكن واحد 30% كنبكي بالسبه ديالكم.
كنبقى مقهوره بالسبه ديالكم، كتزيدوني بحال كاس عامر وكتزيدوا تخويو فيه. فالله يرحم بها الوالدين، الله يرحم بها الوالدين. خليوني كما انا باغا نكون، كما انا كتحارب بيني وبين نفسي، نبقى بواحد الطاقه مزيانه. الله يرحم بها الوالدين. خليوني عيدك، الله يرحم بها الوالدين. هادشي اللي كنتمنى. ما تزيدوش تضغطوا عليا ديك الكومونتيرات، ما تزيدوش تسرنوا لي شي حاجه انا ما باغاش نشوفها. خليوني حاليا كندير داكشي اللي انا قادة عليه، كنحاول نفرح راسي بداكشي اللي قادة عليه. الحمد لله انا ما كنبارطاجيش معكم شي حاجه خايبه، ما كنبارطاجيش معكم شي حاجه اللي غادي تضركم. يمكن جو بونس انا واسامه هو ابسط كوبل كاين في السوشيال ميديا، كنشاركوا معكم البساطه، حياه الزوجيه المغربيه اللي كتعيشها اي اسره كاينه في المغرب بالبساطه ديالها. ما كنفشر عليكم، ما كنبان عليكم، ما حتى شي حاجه، كنعيش معكم البساطه كما هي. ما كنبارطاجي معكم بلايص خايبين، ما كنبارطاجي معكم يعني العرا، ولا كنبارطاجي معكم شي حاجه نقدر نكون في واحد الفتره، ولكن دابا حاليا كنبارطاجي معكم الحاجات المزيونين، حاجات اللي هما يعني قراب يعني يدخلوا للقلب ديال الواحد، حتى داكشي اللي انا كنعيشو بالبساطه ديالو كنبارطاجيه معكم بحال كنقولوا بلا فيلتر، ما كنزوقوا ما حتى شي حاجه. نوجد داكشي اللي انا كنوجدو بواحد الحب، واخا انا مقهوره وانا كنوجد داكشي. يعني داك النهار اللي انا كنبريباري ليه، رغم انه حيكون فيه بزاف ديال الحاجات اللي هما مزيونين وبزاف ديال الحاجات ديال الاخر، ولكن ناقصي فيهم بزاف ديال الحاجات اللي انايا كندير الجهد ديالي انهم يجي ديك النهار يكونوا هادوك الناس كاينين. فالله يرحم بها الوالدين. انا نقول الله يرحم بها الوالدين. قل خيرا او اصمت، قل خيرا او اصمت. صافي هادشي اللي انا باغا نقول لكم. تقهرت وصلت للنقطه ديال انني خاصني نقول هاد الهضره هادي. حاجه كيوقعوا لي من مرات مشاكل قادو بقات السخط، بامكاني انا نجي وبارطاجيهم معاكم. راه ماشي غير ندير البوز، ماشي غير يعني ماشي غير ندير البوز، ماشي راه ندير يعني راه مقاط يعني نخلي الناس كلشي كيهضر فيا. انا ما باغاش داكشي، انا باغا الناس اللي كتبغيني، الناس اللي يبغيو سلمى كما هي، والمشاكل ننساهم ونبعد منهم. يوقع شنو ما وقع كنخليه في الواقع، ما عمرني نشاركو في المواقع. الله يرحم بها الوالدين. بركه ما تكومونتيوني بالكومونتيرات اللي هما كيقهروني. الله يرحم بها الوالدين. هادشي اللي غنقول لكم. انا اليوم فاض بيا فجيت نقول لكم الله يرحم بها الوالدين. الحبس. سلام الخوت واهلا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على التيك توكر اللي نوضت الروينه مؤخرا وخرجوا دموعها قدام الكاميرا، سلمى كوريطه. سلمى بنت منهاره وكتبكي بحرقه، وكشفت على كواليس صادمه في بحياتها الشخصيه والزواج ديالها اللي ما كيعرفهم حد. سلمى خرجات وبدات كترغب في المتابعين ديالها يرحموا ليها الوالدين ويحبسوا من الكومونتيرات السلبيه والفهامات الخاويه. الصدمه الكبيره هي فاش لمحت ان عائلتها تخلات عليها في نهار عرسها. قالت باللي نهار ضربت العقد لاكت في العوض ما تفرح وتنشط بحال اي عروسه، رجعت للدار سدت عليها بيتها وبقات كتبكي بوحدها مقهوره. ودابا سلمى كتوجد لواحد العرس او ايفنت كبير في شهر 9، وقالت باللي كدير كلشي بوحدها، والناس اللي كان خاصهم يفرحوا بيها ويكبروا بيها غايبين. تمنت هاد الشهور اللي بقاو يوقع فيهم الصلح وتجمع العائله، ولكن ضغط السوشيال ميديا كمل عليها. ولكن المثير للاستغراب هو ان هاد البكاء والانهيار كامل تقلب في اخر الفيديو 180 درجه. دخل راجلها اسامه وجاب ليها الماكله والباستيشيو والشاورما، وشفنا انبوكسينغ والضحك ونسات كاع الدموع.